ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: Subscribe، like، comment، favorite. هلا بعمري، هلا بجلاويه، هلا بابويا واخويا، هلا. ها، خلصتين الكبه؟ اي، خلصتها. اي عافيه. كم واحدة بقن؟ 14. لك شلون 14؟ هي كلها 15. ما تقول بيعه، قولي لا حد عين عليك، باوع عليك، اقلب هالدنيا بعرضك. تمشي مرهدة والقلب شبت نار، قلب ايش قلبك خايب، بالعشق جن حجارة. بس اسمعني، بس حزوره واحده. يلا حزر، يلا حزر. عندك اربع سمكات. اربع سمكات. غرقن منهن اثنين، ايش قد بقى؟ بس اثنين. لو لك هو سمك يغرق. ما غيرك بالدنيا. بالجاز وطفت حتى المولد خاوان بيا. الله يسعدك اخونا ابو البلقاز. هلا هلا. يابا، ايش بيها المولده مالتك بس تعتعد؟ دام شايف روحك شوفه. ليش يابا؟ هو انت ساحب لي الصنبيع. انا اللي محير الدنيا، صافن بروح وحاير، يا عمر باوع. انا طبعا ما متزوج، بس حاليا بديت افكر بالزواج. بابا بابا، ماما تريدك. طبعا اشبه ابوها، دا وديها لابوها. هلا ابو الشباب. ما ادري ايش حبيت بيك. رجولتي. انساك ده كلام، انساك يا سلام. تخلي شيء على النار؟ لا. ريحة عطاب صخام الصخم ويك. جارة. واقع بورطة حب. حبيبي. عيون. شو حبيبي. كيف نتزوج؟ يعني ضروري لازم نتزوج؟ خلينا هيك. لا حبيبي، ابدا مو ضروري، اهم شيء انا داقط بيك. نعم، الاستاذ وصل، الاستاذ وصل. امنوا له الحمايه. تفضل استاذ سرحان. هاي، اسم الله، قصدك ثوى. بعدك بكل شي ما احس. اسكت، مطلوب 10 اوراق، بسرعة حول لي. توفيق، اسكت، مطلوب 20 ورقة، بسرعة حول لي. جبار الغالي، اسكت، مطلوبة 30 ورقة، بسرعة حول لي. هاي شنو؟ بس لا تفهموني غلط، عبالهم ذا.